هذا اكبر piscine. اكبر piscine في العالم. احنا اليوم جينا نشوفوا la grande piscine de Rabat، مكبر المسبح الكبير الرباط، اكبر وارخص piscine في المغرب. احسن مشروع دار في البلاد هو هذا. 10 دراهم الدخلة ان شاء الله نمشيو نكتشفوه. مرحبا بالناس اللي عزيز عليهم السباحة والبحوره، مرحبا بكم في la page، تدخلوا تشوفوا جميع البحورات المغرب ان شاء الله والمسابح. انتم القضية عامرة. تبارك الله الدنيا تواسع. Piscine plongeoire هنايا. هذا piscine ديال ال plongeon ولا piscine olympique الا بغيتو ديروا السباق. والله الا داك الشيء واعر. انتم والله الا داك الشيء واعر تبارك الله. جميلة piscine. انتم هنا كاين 2 متر د الغرق وهنا متر و80. هو ديال الدراري الصغار، هذا ما فيهش الغرق. البيسينات كاملين خدامين بال pompage من الماء البحر تيبدلوه. واعر داكشي. 10 دراهم الدخلة والله الا بخير. راهما الكراسة قلال الصراحة بالنسبة للبشر اللي داخل. القضية عمرات صراحة. البلايص ديال الكلاس اللي ناقصين، اما ال piscine واسع مازال فين يزعم عباد الله، كبير تبارك الله داكشي. ال pompage بان لي تيدار من هنايا. Piscine جميل. ال piscine ديال السباقة واعر والله الا واعر. انتم هذا ديال ال plongeon فيه 4 متر دغرا، والله على 4 متر. بواحد العومه واعرة الصراحة، القضية مأمنه، كاين الامن الوطني، كاين الدراك، ماشي الدراك، القوات المساعدة، بلايص فين تاكلو، كاين حانوت، اثمنه عادية بحال برا، ما كلشي مزيان تبارك الله والله. Piscine زوين. بارك علينا، احنا غاديين بحالنا بالصحة والراحة. ما تنساوش تابوناو وتشتركوا في القناة، تبارطاجيو. مازال فينا تشوفوا بزاف ديال les piscines وبزاف ديال البحورة، بزاف ديال البلايص تبارك الله. Parking الصراحة ما بانوا لي لا صحاب الجيلي صفر لا والو، والله الا القضية قضية هانية. كاين صحاب الضريبة. التيرانات هنايا، terrain ديال beach volley ديال الكرة. مشيت تلعب شي ماتش؟